السوق ديال سبعيون، هذا السوق ديال سبعيون. شو تبارك الله، مطيشه والخضر، خيزو تبارك الله موجود، كل شيء موجود في المغرب تبارك الله. على ما قلبتي كاين الخضر، كاين دابا هذه راه غير سويقه عادية. وشو تبارك الله الخضر اللي كاينين. التوابل تبارك الله، التوابل، الثومه، كلشي كاين. ما عرفت الصوت ديالي واش مسموع ولا ما مسموعش. هذه سويقه السوق الاسبوعي تبارك الله. هذا السوق الاسبوعي كلشي كاين، كلشي موجود. المهم اللي في برا، الناس اللي في برا كيعجبهم يشوفوا السوق. بحال واحد المتابع قال لي راه صوري لينا السوق والخضره وداك الشيء، فانا كنصور لكم السوق والخضره. شو تبارك الله كلشي موجود، الخضروات جميع الاشكال ديالها كلشي كاين تبارك الله ما شاء الله، كلشي موجود. ها القوق كلشي كاين، كلشي ما شاء الله. هذا السوق ديال سبعيون. ايوا والديسير تبارك الله موجود. ايوا تبارك الله كلشي موجود، dessert كلشي على من ما قلبتي. هذا السوق الاسبوعي ديال سبعيون، السوق الاسبوعي ديال سبعيون. ايوا ما شاء الله، هانتوما كتشوفوا الليمون تبارك الله، الليمون في الارض، يعني داكشي كثير ما شاء الله. هانتوما باقي الطوموبيلات كيحطوا الليمون، زعما الخيرات في البلاد ديالنا، الخيرات موجودة، خيرات الله سبحانه وتعالى، كلشي موجود، كلشي كاين ما شاء الله. فين ما درتي تبارك الله كتلقى الخيرات، فين ما قلبتي ما شاء الله. شوف الليمون شحال، يعني بالكاميونات الليمون داخل. هذا السوق ديال سبعيون، هذا السوق ديال سبعيون ما شاء الله تبارك الله تبارك الله ما شاء الله، كلشي كاين، يعني اي حاجة قلبتي عليها الا وكتلقاها، كلشي كاين، كلشي كاين. كنصور لكم بلاصة، يعني المكان هنايا كيفاش داير ما شاء الله تبارك الله، يعني كلشي كاين، يعني على ما قلبتي، على ما قلبتي اي حاجة تخطر لك في بالك، يعني في الفواكه، تمور، الفواكه الجافه، البيض، يعني اي حاجة، اي حاجة، اي حاجة تبارك الله الا كتلقاها في هذا السوق، هذا السوق الجميل. واخا كاين شوية د الغيس، ولكن المهم وقت الغيس، هذا وقت الغيس، كلشي كاين تبارك الله، خضروات، كلشي كاين ما شاء الله. سوق اسبوعي، الناس عاوتاني العطريه كيبيعوا العطريه وكيبيعوا. راه واخا نعيا نتسارى في هذا السوق كامل، راه ما نقدرش زعما نحصي شحال. السوق تبارك الله كبير، و كاين ما يتشاف، كاين ما يدار. ايوا تبارك الله، المغرب ديالنا معروف بالخيرات ديالو، معروف بسميتو ديالو، كلشي موجود ما شاء الله، كلشي كاين، اي حاجة قلبتي عليها الا وكتلقاها في هذا السوق الجميل. خوتي خواتاتي ما تنساوناش في les likes ديالكم، وما تنساوناش في باش نبقاو ان شاء الله نوريوكم الاسواق المغربية، الاسواق الاسبوعية اللي نتوما كتبغيوها وكتحماقوا عليها. فانا يعني كيعجبني نوريكم. واحد الطلب ديال واحد المتتبع قال لي يا ودي ورينا الاسواق المغربية وورينا الخضار وورينا. يا سيدي الخضار، الاسواق. انا نبقى نبين لكم كل مرة هذا الشيء. لا ولدي، نبقى نبين لكم هكا الاسواق شنو فيها، الاثمنه. اللي ما كنقولش شحال الثمن، لحقاش الا نبقى نسول على الاثمنه، راه الا جيت بقيت كنسول على الاثمنه راه ما. ايوا تبارك الله، تبارك الله الرحمن، تبارك الرحمن. على من ما قلبتي الخضرة على الجهد، يعني ما شاء الله ما شاء الله، خير الخير الكثير. اي حاجة قلبتي عليها الا وكتلقاها في هذا السوق الزوين الجميل. كلشي كاين، كلشي كاين. شو خيزو، خيزو تبارك الله كيفاش داير. كلشي كاين، كلشي موجود. شو تبارك الله بطاطا كي دايرة، يلاه مقلعه، يلاه داكشي جميل ما شاء الله. كلشي جميل، كلشي كاين. ايوا بغيت ندير لكم تبارك الله الخزامه، الزعتر، الثومه، الحلبة، يعني داكشي ديال اللي كيتباع في، كاين كل خير على ما قلبتي تبارك الله في هذا السوق، في هذا السوق الجميل، جميل جدا. ايوا هانتوما كتشوفوا كاين ناس، كاين بعض شي ناس كيقول لك المغرب ما فيه والو، المغرب كله خيرات، كله خيرات. يعني على من ما قلبتي ها هما كتشوف كلشي على عينيك، كتشوفوا كلشي على عينيكم. هذا تبارك الله كلشي كاين. السلام عليكم، خير، كلشي موجود، كلشي يعني اي حاجة قلبتي عليها الا وغتلقاها. تبارك الله البنان، يعني ماشي غير طبله ولا جوج، راه داكشي تبارك الله هائل، راه داكشي شو تبارك الله الكاميونات مصطفين، يعني داكشي كثير تبارك الله ما شاء الله. انا غادي نمشي لواحد البلاصة عالية شي شوية باش نشد لكم، هذا هو السوق الاسبوعي. كاين شحال من متتبع، واحد المتتبع قال لي زعما مزيان صورتي هذا السوق، مزيان كيعجبونا السوق، كيعجبنا انك تصوروا السوق زعما الاسبوعي ديال من المغرب. فانا صورت لك كاع دابا السوق، شديت لك كاع البلاصة، وريتك كاع دابا المكان. ايوا شفتوا دابا المكان ديال هذا سوق جميل فيه اي حاجة قلبتوا عليها. ما تنساونيش اخوتي في les likes ومتابعة، ودعموني باش ان شاء الله هاد القناة تزيد لقدام. واللي كيعجبوه الاسواق غنبقى ندير لهم الاسواق هكا ونوريكم يعني البلايص. ايوا وشكرا لكم بزاف.